هاد الفيديو هذا والله ما كنت غادي نديرو، صافي غدا عندي الخدمة غنوض كدا هادي مع 7 ولا مع 6 الصباح، غنوض غنمشي نتوكل على الله ديالي الخدمة. ولكن فاش كتشوف المنكر ما تقدرش تسكت عليه. شنو دابا، شنو طاري وشنو المستجدات اللي خرجت دابا ما بين الياس المالكي وبليدار. المهم من بعد الياس المالكي بدا كيصب بليدار وبليدار جاوبو وكدا وهادي. من بعد جا بليدار وبدا له fin de carrière. شنو عايرو ديك السبه اللي كتكون في التيك توك فيها شي، المهم خسر مع الهضرة، جبدو عيط الطاسيله ديالو جبدها له. من بعد دار عليه diss track. الياس المالكي ما جبدو ما والو، بقى ساكت صافي. شاف خونا حمر فيه زر بصح الياس المالكي صافي رجع للور، ولكن ما رجع للور ما والو، تكمش مشى دار واحد الاغنية هو بوس فلو وتكون، ما رد عليه ما والو، حيت عارف خونا صعيب زر بصح، خونا صعيب. انت كل ما كيجي تيتعاير مع شي واحد، انت دير هذاك بسيكو هو الاول، من بعد داز بلال فريحه، من بعد داز احمد الصبيري، ولكن هذا لقى عصبه ما باش يتصرت له. شنو دار خونا دا الياس هذا؟ مشى بغى يدير عليه نقابة باش يبغي يطيروا له الانستغرام ديالو. ما يمكنش هذا بالدليل. وخونا بليدار هو اللي جبد الدليل وكذا، نشوفوا الفيديو مع بعضياتنا. خونا فاس الخبر ما عجبوش الحال، قال له عاد غادي نجي نتواضر معاك زعما بصح، ولكني مازال ما درتك fin de carrière الحقيقي. المهم هاد الياس المالكي العفو لا يا صاحبي، وتخرجوا صحابو تيقول لك الياس المالكي قلبو كبير كذا، قلبو بيض، راه ما يديرش بحال هكا، نتوما بجوج بكم ولاد الناس ما خصكمش توصلوا هاد المواصلة. ولكن فاش خرج الياس المالكي ودار هاد اللعيبة هادي، ها نتوما بالا يجاوبوا لا والو، ولكن بنادم فاش ما كتقدش عليه تضرب له الدورة، ما قديتيش تسبو ولا ما قديتيش تعايرو صافي تيدير خطابي صافي. السيد ما قدش على بليده صافي، مشى بغى يدير معاه خطابي. شنو بغى يدير له؟ يطير له الانستغرام. ولكن من بعد التدخلات وكذا بليدار عرف كيفاش يعتق راسو. المهم خليكم معايا. السلام عليكم. ما علينا ندخل direct في الموضوع. اقسم لكم بالله وهاد النعمة هادي تعميني في عويناتي وبراس ماما اللي في القبر ما تنكذب، ولا هذا فيلم ولا درت هادشي هذا على قبل ال buzz ولا. انا اصلا قبيلة درت live قلت لهم باللي انا من مورا ما حطيت داك ال track وما جاوبش، هادشي بالنسبة لي انا صافي ربحت وساليت وبردت، وما بقاش عندي علاش نهضر فيه، وما بقاش عندي علاش نجبدو، وما بقاش عندي علاش ندوي. هذا فاش سبو عايرو ديال بصح، ومن مورا دار diss track، دار diss track كلاشاه صافي كلاشاه. دابا هذا كان كيعاين الاخر على ما يرد عليه، بقى تيعاين. من بعد مشى دار اغنية وبوست فلو ما رد عليه ما والو، يخلي داكشي داز في امان الله وحفظيه. ولكن مع المفاجاة الكبرى خليكم تسمعوا. دوالي فهمتي، ساليت ال live غتجي عندي واحد ال influenceur اللي معروفة ما غنجبد سميتها، غتصيفط ليا هاد ال message هذا. شنو صيفطات له هاد الخيتي هادي؟ دابا هاد الخيتي ديال مشهورة بالسوشيال ميديا، قالت له راه ما دايرين عليك نقابة كدا هادي، حيت ال manager ديال هاد الخيتي هادي دار هاد ال influenceur ولا هاد المشهورة هادي، قالت له اشنو دايرة عليك، راه دايرة شنو كتبات له. المهم الا كنتي كتعرفيه قولي ليه يدير داير vérifier، حيت الياس المالكي بدا كيقلب على الدراري اللي يطيروا له ال compte. اوكي زعما يخلص باش يطيروه. هادشي اللي قالوا ليا شي دراري. المهم خونا ديال الياس المالكي بغى يطير ال compte بليدار. يلا براو جا عند ال manager ديالها سولها عليا، قال لها واش كتعرفيه؟ قالت له اه. قال لها باللي طن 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 باللي الاخر باغي يخلص باش يدي ليا ال compte. فاش فكرتي في هاد اللعيبة هادي بنتي بينتي كرك ضعيف، وبينتي كرك باللي حسيتي vraiment بالخطر معايا وطلع معاك الصهد وعرفتيني غادي نيك لك الغربة. وبصح بصح حيت الياس المالكي كيخاف منه. واش خاف منه ولا داشر منه، ما عرفتش كيفاش وقع له. حيت دائما جبد شي 4 د الناس ولا 5 د الناس وبزاف ديال الناس اللي دائما حاقدين على الياس المالكي، حاقدين عليه. علاش؟ حيت صافي كتجبد مع دوك الناس الاخرين ما عندهم لا غرض لا ما عندهم لا صداع لا والو، ما داير اليوتيوب كدا هادي، ديروا des فيديوهات كدا وخدامين على ريوسهم. ولكن لا، الاخر خصو يجبدهم، كل واحد عنده المحتوى ديالو كيفاش داير. ولكن الاخر قال لك لا، خصنا نوض اخويا نسبهم باش بنادم يجي يتفرج فيا. وباش بدا باش لا بنادم بدا بهم بلال الفرح، زيد بتسيكو، وشكون هذا احمد الصبيري، شكون خدا اخر، المهم زيد وزيد ديال الناس. ولكن اللي غلب تيعاف، هذا صافي غلبو، صافي دار له fin de carrière، مبقاش يجبدو لا والو. ولكن ضرب له الدورة، قال له غادي نزولك ال compte، دار واحد النقابة كدا. ولا خويا ما تيعياش، والله ما تيعيا بالله. وخونا هذا ما لعب في الغلط، الياس المالكي لعب في الغلط ولعب في الخاطر، ما خصوش يجبدو هادشي. تجبد كان كيطراو لي هذا الياس المالكي على ما بان ليا، كان كيطلع ويهبط في تيك توك، ومن بعد شاف هاد خونا هذا وخدام تيسبو ويعايرو. ولكن طاح في بنادم الغلط، هذا ماشي يسحب له الناس الاخرين. ولكن الناس الاخرين ما باغيين يجبدوا لا صداع لا والو، شامتو ال plan. قال له بعد ما بعتيش مني الناس اللي فاتوا كل يسبوه وعرقوا، ولكن كل ما باغي لا صداع لا والو، كنت يقول له بعد منو لا غادي نديكلاري بك. جا من التالي من الاخر جا، واخا دوزت الحبس وكدا، قال لك انت ما دوزتي لا حبس لا والو، دوزتي حبس كله كنتي كتخلصهم باش هما يميكو عليك. اي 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 داكشي علاش مشيتي فكرتي في حال هكا، فهمتي؟ في اي خطوة كديرها كتبين خايف مني وتقبت لك الغربة ونكتي، وملي فكرتي في حال هكا بنتي باللي انت ولد، وغنقولها لك face وفي وجهك. ايوا واش عندي نقول لكم، ما خصوش يدير بحال هكا. السيد داب السنساويه عايرتك، عايرو عايرك، غلبك ولا غلبتيه صافي دوز ال partie اللي موراها. صافي هو قال لك راه نسى، صافي ما بقاش هادشي يبقاو يجبدو كتاب داكشي ديال العيالات، صافي ما عنده غرض كدا هادي. المهم بغى يبدل ساعة بخرى. ولكن يا خويا الياس المالكي مع من تحتي، مع من تحتي، مع من تحتي مع حراك. المهم الخوت وصلنا لنهاية الفيديو، الا عجبك خلي معاك like، subscribe، شي commentaire. وهذا الفيديو كيف ما قلت لكم ما كنت لا غادي نديرو لا والو، حيتاش كنت باغي نعس صافي tranquille. ولكن ناض علينا هاد خونا هذا، هاد الياس المالكي بغا اخويا يجبد الصداع مع الدري، بغا يديرلو ال compte. اللي غلبت يعرف. نتلاقاو في الفيديو الجاي.